السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. من وسط الطبيعة لا يفوتني نصور لكم إن شاء الله هذه الباربة. اللي بغى خضرة بيو مرحبا. هذه الله أعلم السلاوية، هذه قريعة قرعة خضراء، هذه وقيلة السلاوية مازال ما دارتش. صوت الدجاج كنحماق في هذا الصوت ديال الدجاج، كتسمعي كوكعو. عرفتي منظر رائع جدا. الشباب تيلعبوا. هذه مطيشه ياك؟ مطيشه هي باينه هنا. هذا فلفل فلفله. شو الخص ما شاء الله، حيت ما جيناش هذه 2 سومين ما جيناش لهنا. شوف تبارك الرحمن، ولا شجره الخصه غاديه تتفرع. هاد الصغير كبرين وهادو كبروا ما شاء الله. هادو الكرافس عشاق الحريره والذره والبصل. هذه لي قامه عرفتي رائعه. شتي بريدي تاتاي وسط الطبيعه. شوف ما شاء الله، اللهم بارك وزيد في ذلك. عرفتي الانسان كيحس بواحد الراحه نفسيه لا تعوض. ومرحبا بكم. ها واحد الطويجين من عشاق الناس ديال قنيونه. القن بالبصله والزيتون. الوليدات وجلستنا المتواضعه خيمتنا. نساليكم معايا تنمشي رجليا، قلت نصور لكم لي مالا هذا الفيديو. صراحه الطبيعه ما كاين ما احسن منها. الانسان تيحس بواحد الراحه نفسيه. بنتي تابعاني كتبكي. ماما اجي حبيبه اجي كبيده، بغات تمشى معايا بنتي. داكوغ ولي داكوغ دي داكوغ. نو بنتي راه كتجي لهنا تتمرمد كيف بغات. شنو بغات حبيبه؟ شنو
لا اله الا هو استغفره واتوب اليه. عيات بنتي، قلت لك هزيني. عيات حبيبه ديالي، قولي كوكو لي طاتي، قولي كوكو. كتقلب على لي طاتي ليه، هما كاينين غير هنا وكيسلموا علينا ديما وكيدعيو معانا، الله يجازيهم بخير. دابا كطلع على التليفون كطلي فين هما؟ تاتا تاتا. نوريو لي طاتي، نوريهم الطبيعه، نقولهم مرحبا بكم عندنا، تستمتعوا معنا بهاد الطبيعه الجميله والخلابه. عرفتي صراحه هاد القريعه هادي عطات واحد الجماليه للارض اللي حقاش خارجه فيها هذيك الوريده الصفيفره ما شاء الله. ولكن صراحه الفلاح كيضيع وسط من هاد الجمال، وهذا مسكين ملي كيجي يخرج الفلاحه ما كتسوى له والو. تصوروا كيعاود لي السيد بانه وي مامي وي مامي بابا ها هو جاي، ماما ها هو جاي، ان القريعه في السوق تباع الصندوق ب 600 ريال. يعني الفلاح مسكين ما داي فيه والو. ايه والله يصاوب، الله يصاوب. الله يخلف ليه ان شاء الله. هما تيلعبوا الكره، مشيو لعبوا معاهم ماتش دو فوتبول. بنتي بغات البيبغون، بيتي بيبغون، يلا نمشي نعطي لبنتي بيبغون. واخا نمشيو نديرو تيتي. يلا نخليكم على خير ونشوفكم على خير، واستمتعوا باوقاتكم. واللي عنده شي ارض في الباديه يمشي يستمتع بطبيعتها. ابنتي الجميله ما خلاتنيش نكمل معكم. يلا نتمنى لكم لحظات سعيده باذن الله. استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه. نعم حبيبتي، يلا في امان الله.